قناة أم عبد المغيث، وصفة سحرية للوقاية من السرطان، علاج الكحة، الرشح والسعال، تعزيز صحة العظام وتقوية المناعة، تنظيف الرئة بالنسبة للمدخنين، وكذلك تنفع بالنسبة للأطفال التي تعاني من مشاكل في البرد. سنحتاج إلى اللفت الأصفر كما تشاهدون معي، نقوم ببشره في حال إذ كنتم تريدون استعمالها للسرطان، فيفضل الاستغناء عن سكر الصقيل. بعد ذلك سنضيف ربع ملعقة من التيفا أو ما يسمى بحب رشاد. نقوم بخلط المكونات جيدا، ويمكن تعويض السكر الثقيل بالعسل. بالنسبة لهذا الخليط نغطيه ليلة كاملة، وبعد ذلك نقوم بتناوله في المساء.